خلاونا مازال لامبا وروكار حاشاكم، وكل خلاص هذيك كيف 65. الى انا دولة مستقلة رانا في 60 سنه، ولا مستعمرين، ولا دولة لا مستعمرتنا تعطينا حقنا. Y en a marre بركات ولادنا خاوتنا ما خرجوش على الباطل، المليعه ما خرجوش على الباطل. راه الموس الحق الاعظم، راه الحق الاعظم. بركات وطرود شرق غرب اللي فيها كاع اصعب التضاريس، فيها الشعبة وفيها الجبل وفيها الواد، خدموها. ومنا كل يوم كار تموت، راكم تشوفوا مانيش نكذب، كل يوم كار تموت. رانا بشر ماناش عباد، حنا محكورين في كل حاجه. باقي الوطن هذه كرهنا منها. الهي كما قال لك النائب التركي الله يرحمه، الهي جغرافيا حنا ثلاث ارباع تاع الجزائر. له البترول حنا، وله الذهب حنا، وله الغاز حنا، وله كلش حنا. وانما حنا ماناش حنا، حنا ماناش حنا. ما نكذبوش وما نزعوش منها. حنايا شيات. ال président اللي يجي يدي الاصوات من الجنوب، الرئيس الجمهورية اللي يجي يدي الاصوات من الجنوب، المسؤول اللي باغي يخرج la retraite بعدو الصحراء، المسؤول المعاقبة بعدو الصحراء. ها هو هنايا جاني رئيس دايرة هذا، والله ما تدخل عنده، ما تدخلش عنده، تقابل سقف الله يا ربي عشرين تشوفوه هو ما تشوفوه، قال جوج بيبان تاع حديد، ما تدخلش عنده كاع. واش راه يشوف في روحه هذا؟ واش راه يشوف الوالي؟ شكون هذا؟ والي ضعيف جدا، ما عندوش شخصية وما هوش مسؤول، ورانا محقورين. حبيت والله كرهت، اللي راه يشوف في روحه لاباس عليه، اقسم بالله غير مازال كنحبوه هو الشخصية. رانا كاع لاباس علينا، بصح فينا قلوب حيين. كاع راني نهضر وخدام ولاباس عليا، بصح قلبي حي. ما نبغيش الحقرة، ما نبغيش الحقرة. علاه ال double voie ولا ما كانش هنا خلي الطوطة دوز نلتقي اللي فوت منا، بصح عطيت طريق كبيرة كيما هذه الطريق، وراها الخدمة، وراها هذه 100 حاجة تسنى. راها من 2015 يا جماعة، ومن 2007 مازال ما جاتش وحدات سكنية هنا تبنات. دائما ياك دايرة بالكبار، ياك رانا فايتين 60,000، ياك كاع عندكم خاوه اولاد وتزوجوا وتزوجوا. علاه عندنا ازمة تاع الدمور، نخلي يحشوا فيه باه يقول نبنوا وبني ما كانش. من 2016 ما ديناش حصة مليحه. البارح في التلفزيون كسبوا في الشلف، والله ما في سطيف 6540 وحده سكنية. حنا منذ الاستقلال مازال ما لحقناش 1000. اللي راه يشوف فيها راه لاباس عليه، اقسم بالله العلي العظيم ما راه لاباس عليه. حنا 200 130 واش يدير لك؟ يلعبوا لك على النعارات العروشيه. عطيتو للشوارق ياسر، عطيتو للشعبه ياسر. يا ودي فيقوا فيقوا فيقوا، هذه راهي حقره مقننه، والمسؤول اللي يجي يسكر على روحه ال climatiseur. كون جات العدالة في الجزائر، انا مسؤول كيما هذا خلي تسكروا بلا climatiseur. اروح رئيس الدائرة ولا الوالي ولا n'importe qui، اروح كمدير تاع الصحة يجيني في كل يوم السبيطار باللي واحد ما لقاش طبيب، والله واحد راه مريض، يا مدير الصحة تدخل الحبس. نجيب المدير تاع التشغيل، نمشي في التروطوار نلقى واحد مريح ماهوش خدام تدخل للحبس، وراها الامور تريقلت. وانما هنا واش يديروا؟ يعطيه السكرتاريا ويسكر عليه بجوج بيبان ويدير له ال climatiseur والسائق الخاص وكلش خاص، ويجيب لك نهار في الاسبوع يستقبلك. كيف يستقبلك؟ يستقبلك بال seringue، يكالميك ويقول لك روح. نهار في السمانه وما يستقبلكش، راه ريدي وماهوش هنا، راه عنده صوالح، ويلعبون على الحبلين لاننا اغبياء. هو يقول لك روح شوفوا اللي انتخبتوه، اللي انتخبتوه يقول لك انا ما عنديش صلاحيات، استيلو حتى يرضى عليا رئيس الدائره. قعدنا نلعبوا بين البينة وكلش راح، كلش راح. ما نتعوش بعضنا خاوتنا، الولاد ماهوش مشتاقين فوضى، وحنا ماناش مشتاقين فوضى وتكسار وروض وكلش. حنا محتاجين حقنا. بركات بركات، واكتب لي في ورقه. خلاونا عايشين على كروشنا، الزيت ما كانش، الفارينه ما كانش، اللامبه، الطريق، الحفره، ال regard. هاد الصوالح normalement من استقالت الدولة الجزائرية راهي تبنات. ونتحدى اي واحد فيكم، نتحدى اي واحد فيكم اللي يقول لي الدولة الجزائرية حاضرها احسن من ماضيها، يقولوا كذاب. الماضي تاع الجزائر احسن من الحاضر تاعها. كانت البنى التحتية كاينه وكانت لاباس عليها وعايشين la belle vie. donc خلاص من اللي استقلت وكثرة الملايير الدولارات، كثرة السرقات، كل يوم يديروا لنا فينا من العصابة منا وهذه العصابة deux، عصابة trois، عصابة cinq، وحنا قعدنا بين البينات. لازمنا نفيقوا. Y en a marre, y en a. القانون هذا يتبدل، وراني نهضر قبل الاطار الدستوري والقانوني، مانيش خارج انا على القانون الجزائري. اذا روحوا على الطالب مسعود، شوفوا كتاب الدستور الجزائري وقراوه. اذا عندك حق في الاحتجاج يكفلوك الدستور، واذا عندك حق في العمل يكفلوك الدستور، واذا عندك حق في السكن يكفلوك الدستور. انا راني مانيش جاي طايح عليا منام ونحكي فيه. هذا واش راها تقول لك الدولة الجزائريه: نعطيك، وانما ما اعطاتكش الدولة الجزائرية العدالة والظلم. مش يتقسم بالعدل. الظلم، الظلم يا جماعه، يا الظلم والله ما هو يتقسم بالعدل. وتروح la plage حداها la piscine، انت في الصحراء ما حد ما عندكش. تروح la plage حداها la piscine، هنا في الصحراء ما عندك والو، عندك العقرب، عندك الموت، عندك الهم، الميزيريه. بركات من معيشة الدم، موتي ولا هذه المعيشه. واش يدير لك الحلول؟ وجايك الحلول كي تخرج طالب على حقك، واش يدير؟ ابعث la police. البوليسي ما عندوش قرار سياسي ولا قرار سيادي. البوليسي ماهوش رجل سياسي اللي تبعته. الحلول القمعيه هذه y en a marre. اشوف، خاصة السكنة نهضر، خاصة الطريق مش مخدومة نهضر، خاصة مسؤول ما عجبنيش نهضر. احنا نطالبوا بقسم رحيل هذا رئيس الدائره، هذه الدكتاتوري، والوالي هذا يروح. كاين واحد القلب واحد اخر اي تحرك يقول لك تغيير في سلك الولاة. تغيير انا من 62 يشوفوا فيه هذا تغيير كاشخاص، بصح التغيير الميداني وين راه؟ التغيير الميداني وين راه؟ ما كانش. حاسي مسغيش هنا، هاي وين حاسي مسغيش؟ اللي ما يعرفهاش هنا عدال بعد حاسي مسعود، اكبر احتياط. تشوفها غير بالعين، تسمعها في التلفزيون، بصح ما تعيشهاش كواقع. لحقوا الناس في ال trafic، واحد ال trafic résidence وكذا باه يدخل على السياسه، هذا عيب وعار. واحد يترافيكي في غردايه باه يدخل كالناس، هذا عيب وعار. ويقول لك راه tout va bien، وانما قال لك كما تكونوا يولى عليكم. لقاو المشوي والزرودي وكل يوم في بلاصة وكل يوم لاباس، وعداله التليفون واداره التليفون. والله ما تتسقم حاجه، والله ما تتسقم حاجه. يونامار، يونامار، يونامار من هذا الاستعمار.